لاباس. هو في البركة تاعنا. وجيبوا لي est-ce que زعما ضرب ولا ما ضربش. C'est une insulte. عندي الخدمه هنا ولا لهيه في ال tribune la même chose. شكون هذا؟ زاكالو. زاكالو le président. ماريو لوبو لا زاكالو هذا كنت فيها كبيرة وجاتي direct القلب، والله فرحه كبيرة. 56 ans فاتت كل. Pourquoi؟ Parce que tu as toujours هذيك la passion، هذيك le plaisir de travailler، هذيك le plaisir d'écrire les matchs، les analyses. الحمد لله، 84 سنة ومازال الخير والبركه، 56 سنة كلها اعلام نزيه. نشكر هذا الرجل، نشكر عمي عجال الهواري ما قدمه للاعلام الجزائري. عجل الهواري عجال انا عرفته، كنت لاعب، هو كان مدرب تاعي في 1963 64. حاجة اللي نشهد عليه، 56 سنة كصحفي محترف professionnel، journaliste professionnel. وعمي الهواري معروف على الساحة الوطنية والجزائريه، قدم كثير ال journal algérien. بالمناسبة نشكر عمي الهواري على المسيرة الحافلة.